بسم الله الرحمن الرحيم. بدنا نحضر حلاوة طبيعية من العسل والطحين وزيت الزيتون. عسل طبيعي صيفي، العسل اللي بدكن اياه فيكن تحطوه. المقادير قد ما منحط عسل منحط طحينة ومنحط زيت زيتون. يعني إذا حطينا كوباية عسل نحط كوباية طحينة وكوباية زيت زيتون وبنخلطهم. فينا نرجع نزيد عسل إذا بدنا أكتر حسب الطعم، ما عنا مشكلة. يعني المقادير منا إنه عالمية. هذا الطحينة بسم الله. هيدي أطيب حلاوة ممكن تاكلوها، حلاوة طبيعية مش سكر وزيت الله يعلم أي زيت. عم نحط زيت زيتون، زيت زيتون صافي من إنتاج أشجارنا بجنوب لبنان. مثل ما شايفين هيدي المكونات، نخلطها منيح منيح، زيت زيتون وعسل وطحينة. نخلطها منيح منيح بيطلع معنا حلاوة طيبة جدا ورائعة وشهية، أحسن من كل الحلاوة اللي بتعرفوها. مثلا هيدي الحلاوة جاهزة طيبة ولذيذة جدا. أو صحتين منيحة للسعلة، موصوفة للسعلة وللزلعين. جربوها أو ادعولي. ألف صحتين وبالتوفيق.